السلام عليكم اخوتي. Alors هذا واحد الفيديو عاجل، واحد هضرنا عليه سبحان الله البارح في ال live، واليوم اتصل بينا واحد السيد وقع ليه واحد النصب، داو ليه فلوسو. الله يجازيكم بخير. بغيت نحط لكم واحد الطريقه. كان واحد الوقيته من الصابه اش كيديروا؟ كتبغي تشري شي حاجة sur internet ولا تلقاها في ال marketplace ولا شي واحد في ال profil حط شي حاجة بغى يبيعها، كيجيو ناس وتيقولوا ليه حنا مستعدين نشريو من عندك السلعة والله يحفظك، وراني واقف على هذيك السلعة ولا واقف على ديك التويشيه اللي بغيتي تبيع نتايا، وتيقول لك شوف انا راه نصيفط لك الفلوس دابا اخويا، راه انا ماشي ديال الهضرة. ولا تتقول لي واخا صيفط لي الفلوس، تيقول لك عندك ال compte bancaire، تتقول لي كيصيفط لك. المهم كيصيفط لك واحد المهم شي ورقة بحال هكا، c'est pas المهم تصيفط لك ورقة ياك ديال البنكه imprimée، تيقول لك ها انت اخويا انا راه صيفط لك الامانه، الله يرحم لك الوالدين دابا صيفطها ليا. انت كتشوف بما راه الفلوس دخلوك، كتمشي اخويا تصيفط ليه السلعة. هادشي كان العام اللي فات. هاد العام تيدير واحد النصبه جديده. اشنا هي؟ هي تيقول لك نفس الهضرة وتيقول لك اخويا دابا عافاك عطيني هي سميتك والنمره التليفون ديالك وال RIB ديالك، دابا غنمشي l'agence نصيفط لك الفلوس. كيدير ديك الساعة ملي كتمشي انت كتعطيه هذوك المعلومات، كيجيك واحد ال SMS من البنكه ديالك، النمرة ديال البنكه ديالك، وتيقول لك راه جاوك الفلوس من عند فلان. من بعد تيقول لك خويا واش جاك واحد ال SMS فيه هذا؟ اييه راه قالوا لي في l'agence راه بيجيك واحد ال SMS فيه هذا. اييه خويا راه جاني، وراه خويا راه صافي دازوا لك الفلوس، الله يرحم لك الوالدين الا ما صيفط ليا. انت تقدر كاع تكون ذكي وتدخل l'application عندك في التليفون وما تلقى حتى شي حاجه، يعني ما غاديش تلقى virement. غتقول لي اخويا راه ما جاتش، تقول لي لا راه غير يمكن تيتعطل خاصو يومين وهذا. الله يسخر. انت ملي كتشوف راه البنكه ديالك مصيفطه لك بالمرة تصيفطوا لك الفلوس من عند هذاك السيد، كتنوض انت كتصيفط ليه السلعة تما فين تتنصب عليه. خوتي راه تيزوروا هذوك الارقام ديال les banques، راني ديما تنقولها الله يجازيكم بخير الخوت. تيجيك شي SMS فيسبوك، تتبان لك فيسبوك ولا كيبان لك بنكه ديالك ولا هذا، ما تثقش، حيت راه كيتزوروا دوك الارقام الهاتفية. التقنية راه سبق لينا وهضرنا عليها مرارا وتكرارا، سميتها SMS spoofing.